محتار كيف ببلش الأشعار، والحرف عم بيئن بكتابي من ظلم ناس مولعين النار، وتاي بحونا ألف عصابي، لكن كرامة طفل أو ختيار عم يلعبوا فيهن مثل طابي، وكرمال يبقى الجار حد الجار، بدي بيوت الشعر فجرها وخلص من الويلات أحبابي. كرامة شعب إيديه مفتوحة وعافعال الخير معتادي، كرامة وطن عملوه مرجوحة وركبوا عظهره طولوا زيادة، كرامة الأرز التاكي شلوحة امنا اللي منعبد عبادي، دياب الشعب رح تنزهق روحة ونتفق اسلام وانصارة، وبالجو نرفع راية بلادي. رجالنا ضحوا تتسمع هالأرض شو مكتوب بكتابن، هودي بشر نار عم بتلمع وما في حدا دنس حما غابن، هودي لقلب الأرز عم يوجع من يوم ما مضيوا على غيابن، هودي البلا عزن صعب يرجع عز الدني المزروع بترابن، هودي اللي بصدرن حاربوا المدفع وتيضل قطعة من السما لبنان، رضيوا يضحوا بخيرة شبابن. التاريخ خبر كيف سيرنا الدني، جنة نعيم مزينة بأفكارها، وصارت شعوب الأرض كلها تنحني قدام حرية ومجد أحرارها، واللي انظلم ببلاد فيها شيطني وما عاد ميز ليلها من نهارها، بيلتجي لبنان للعيش الهني ببلاد داخ الشعر من شعارها، شو صابنا حتى الروائح منتني والجماجم شوهت أزهارها، ومطلق زعيم بفرد كلمي مفتني بيزرع بلدنا جوع وجنون ودماء وبيصير يتدفى على هبة نارها. وين صرنا؟ وين صرنا وليش بلعتنا الدروب وغبارها محا أسامينا، وكل عمر الشمس ساعات الغروب تتحمم بمية سوائينا، وتشع ضحكتها إذا منضحك شعوب، وتغص بالدمعة لو بكينا، حرام الدولاب يدور بالمقلوب وختيارنا ينطر على المينا، كرمال عين الثعلب المغضوب العامل نطور الأرض والكرمات وبالسر عم يسرق دوالينا. قسمونا شوارع وساحات ورميوا البغض بقلوبنا الحلوة، استقلالنا المالح يخلق مات، صلبوه فوق احناكن الرخوة، وصفت تعايش قومة انفايات، لمن سفكنا دمنا بنشوة وصارت علينا تمرق الساعات، وعقاربا من القهر عم تلوي ونحنا عم نودع هن الغفوات، وأحلام ماتت غدر بالغفوة كرمال تفني بعضها زعامات، الشعب عنده سلالم ودرجات والدين أقرب درب للثروي. بلادنا الله خلقها مغيرة عن غيرها، وقال أنا رح ادعمك ورح حولك للطائفية مقبرة،
وترجمي عطول هل بيرجمك. أرزي أنا للكون كله مفخرة وضحكة شفافي مصورة عم بسمك. شعبك ما بدي يوم يحمل مبخرة ويبخر الحكام غش بتحكمك. هيدي زعامي قلوبها متحجرة بتركع تصلي كذب ساعات النهار ومن دون شفقة بليلها عم تعدمك. تاني حسبك شي يوم زقفت الزعيم، تاني حسبك شي يوم زقفت الزعيم. لازم بسرعة تقص صابيعك وتصيح بالعالي اغفر لي يا رحيم وتحني الرقبة وتسكب دموعك. هو اللي خلى بلادنا تعيش بجحيم وهو الحرق ع مذبح وشموعك وهو الهدم عن قصد جنات النعيم وهو اللي سرق تتموت من جوعك وهو اللي منه خاف شيطان الرجيم وقت القتل اماتنا وبياتنا ومنعك يا خيي تحقق رجوعك. حلك بقى تفهم شو عم قلك. بلادنا اختربت من زعامتها لعرفت يا خيي كيف تتملك بخيراتها وكفى عرقبتها وقدام عين الشعب عم يهلك وللغير عم بتبيع غلتها. شوف الأسى الخلقان مع طفلك واسمع كيف بترن ضحكتها في دخلك فيق من جهلك. وهات ايدك حطها بايدي من شان نطفي نار فتنتها. هات ايدك هات يا خيي، هات ايدك هات يا خيي. بايدك وايد السحر متخبى نيناتنا بقوة الهية منقضي عزمرة مضيعة ربا. كذبت علينا بألف خبرية وردعتنا سموم من عبة سمومها نهر نعرات دينية وزهور سودة مزيني دربة. عجل بقى تا نحمل سوية وبحر ماله آخر نكبة. انتو انا يا نور عيني لازم نحارب هالزعام كتير ونشك سيف حقوقنا بقلبه. انتو انا، انتو انا اللي منخلص الاجيال من ظلم شتتنا بهالغربة والهم فوق صدورنا احمال والنار تاكل قلبك وقلبي. انتو انا لبلادنا رسمال وكنوزنا حبات هالتربة اللي ما بتنشرى يا صاحبي بالمال ولا بتنهدى بمغلف وحلبي ولا يوم رضيت ينقبر دجال جواتها ولا استقبلت كذبي. يلا سوا تنحقق الآمال ونمسح غشاوة حقدنا الملعون ونفلح ونزرع أرضنا محبي. عارف أنا، عارف أنا عم اكتب بشعري نهايتي ونهايتي استشهاد وعم اسرق الايام من عمري وايام عمري كلها امجاد. ما همني لو يطعنوا صدري وما همني لو صار جسمي رماد. اللي بيهمني ما ينفتح قبري الا ببلادي وينكتب فوقه مات تا يفدي شعب وبلاد.